انا مو في افريقيا ولا في الادغال، وانا ماني في الامازون، انا مو في اندونيسيا وماني في البيرو، وانا مو في الهند. مرحبا بكم حبايبي في سفاري الرياض. سفاري الرياض هي منطقة كبيرة كذا وسط الصحراء، مسوين جولة بالسيارة وسط محمية حيوانات حندخلها دحين. شايفين هذه الصحراء الكبيرة عايشين وسطها حيوانات، فدحين حندخل جنبها. دائما الحيوانات تكون في قفص، بس اليوم حطونا وسط القفص عشان نشوف الحيوانات اللي تكون برا. الحيوانات الموجودة هنا اغلبها نادرة، والأول مرة تيجي السعودية، خاصة انه أول مرة في السعودية أصلا يصير شيء اسمه سفاري. الزرافة طويلة زي ما احنا عارفين، لكن يقولوا انه رقبتها تقعد تطول لمدة 30 سنة. وصلنا منطقة الأسود. معلومة عن الأسود، يقول لك يا حبيبي تنام 20 ساعة. والله يا أخي تحسه أعزب مطلق عاطل على العمل. لا ومو هو اللي يصيد كمان، اللوبة تصيد له، ويسموه ملك الغابة لأنه ضجيج زئيره يوصل من 8 كيلو، فكل الغابة تخاف منه. والله كنت أحسب إنه الأسد أكبر كائن في الغابة، لكن طلع النمر الهندي أكبر منه. ليش هذه السفاري هنا في الرياض مميزة؟ لأنه فيها حيوانات مرة نادرة. مثلا هنا في النمر الأبيض، في النمر الذهبي، في حيوانات كثيرة نادرة أول مرة أشوف في حياتي. اصلا انا شفت حيوانات غير البس في حياتي، عارف. يقول لك يوم من الايام في اسد تزوج نمر وجابوا حيوان، هذا الحيوان اليوم صار من اندر الحيوانات ويسموه اللايجر، وجابوه في موسم الرياض. جابونا عند الفيلة هنا. طبعا هذه الفيلة إناث، ما جابوا ذكور لأن الذكور أكبر ب3 إلى 4 مرات، وعمر هذه الأنثى الكيوت بس 48 سنة. والله تجربة رهيبة، أول مرة تصير في السعودية هذه الأشياء، سفاري كذا في الصحراء بين الحيوانات. مسوين عروض أفريقية هنا. مسوين منطقة خاصة للأطفال، الآباء يتركوا أطفالهم هنا ويروحوا يستمتعوا بالفعاليات الثانية. وفي حاجة هنا اسمها الحديقة المغلقة ولا المفتوحة؟ المغلقة. الحديقة المغلقة. زي ما انتم شايفين هي عبارة عن حيوانات في مكان مفتوح والسياح يقدروا يلعبوا معاها. معايا الحبيب محمد، هو مالك كل الحيوانات اللي موجودة هنا ومن المدينة. كيف الحيوانات هنا كذا أليفة؟ عشان أغلب الحيوانات اللي عندنا أيوه عشان إيش؟ نجيبها صغيرة في العمر تعود على الناس. الطيور الموجودة هنا 250 طير، 70% منها من أندر أنواع الطيور الموجودة بالعالم. وش اسمك؟ عبود ايش؟ هو في تعابير معينة وحركات معينة احنا نسويها ما هي تسويها. طريقة الحيوانات مو معناها انه انت تكلمها وهي تفهمك، تفهم طباعها بعدين تسوي لها حركات فهي تتبرمج على الحركات هذه وتأدي لك اللي انت تبغاه. لو سألته دحين ايش اسمك؟ ما حيرد، لكن نسوي له حركة نخليه يرد. ايش اسمك؟ شفت الحركة؟ هم مبرمجينه انك تحرك يدك يقول عبود. يديك العافية. تجربة رهيبة، أول مرة أعيش بين الحيوانات زي كذا. من وسط الرياض وبالضبط في سوق الزل. السوق تلاقي فيه بخور، تلاقي فيه مشالح، تلاقي فيه ملابس واشياء تراثية قديمة. في عالميين هنا. وفي ايش؟ عالميين. احد معالم هذا السوق شخص جميل يسموه الشبح. حياك الله عم. الله يحييك. طيب اخونا الله يطول في عمرك. يا سلام. السوق هذا عمره تقريبا الحين حول 120 سنة تقريبا. هذا حراج. وهنا قاعدة تمارس واحدة من أحلى العادات القديمة، حراج على المقتنيات القديمة. حراج 2 حراج 35 45 ترى واحد شغال وواحد متقاعد. $175,000 ريال. ايش يعني 175,000 ريال؟ يعني 3 ريال هذا يعني اتلاف. يعني سعودي شبعان. والله متحمسين في الحراج يزايدوا. هنا أحد مقتنين وثيقة تاريخية، استمارة
باسم جلالة الملك المعظم. يعني ممكن يعود عهد الملك سعود 70 65 سنة. ايش كان يسوي لك الريال في ذاك الزمن؟ طال عمرك المياه كانت اول تجيب لك خروف، تجيب لك شاهي وسكر وهيل، هذه تقعد عندك تقريبا فوق 5 شهور الى 6 شهور. مرحبا بضيوفنا الكرام. الله يكرمك. هذه طبعة اصابع امي هذه. هذا لقطه سووه من لبن الغنم، وهذه طبعت والدته الله يحفظها. اصابع امي وتحيه للوالده. طبعا طعم لبن مع حموضه. لاحظت اغلب السوق نصراويه ليه؟ وانا واحد منهم بعد. والهلال نبارك له والجمهور، لكن يبقى النصر في صدارة. لكن هو فكر انه يعتقد انه لما يحقق البطوله انها بتصير العالميه له، العالميه انتهت للنصر. امين ان شاء الله. اي ابو سعد. اخي والله شيبان اهل الرياض رهيبين. أنا في الرياض لي 62 سنة بس ما ألعب في السوق، أشتغل برا ولا عمري الحين فوق ال 80. جنب المزاد تلاقي بسطات تبيع كل شيء. فتح الباب يقولون 60 ريال، روح مزاين مرقايبة طال عمرك 75 80 يشتغل في ليش 4 على الأقل لو تاخذ بس يستاهل 100 ريال. اشترى هذه القطعة عشان البعيرين ترى، عشان البعيرين ومجدة ومفحوص وإذا حصلت ومؤمن عليه. يا اخي غريبة ما في سياح في السوق، كلهم اهل الرياض. انصح اي شخص يجي يوم الجمعة اكتب بس في جوجل سوق الزل وتعال يا اخي، والله تنبسط بالاجواء الحلوة دي. بس اذا انت هلالي لا تجي، كلهم نصراوية. وما زالت فعاليات موسم الرياض مستمرة، وجيت حاجة هنا يسموها معرض الرياض للسيارات. التفحيط عادة سيئة معروفة منذ الأزل، ولكن في معرض الرياض للسيارات سووا ساحات متخصصة للتفحيط وناس محترفين يفحطوا فيها. كان يفحط قبل شوية، كيف يخوف؟ والله ما في شيء يخوف، ما لك الا انك تجرب. لا بس يا اخي والله تفحيط هذا يا الله عليك. الله اكبر يا اخي، ليه المفروض ما ازعق صح؟ عيب يا اخي. لا عادي بالعكس، طلع الاشياء اللي داخل طاقات سلبيه كلها تطلع هنا. ول يعني ربنا خلقنا عشان نمشي بشويش على رجولنا، عشان تركب جمل حصان، مو سيارة تقعد تسوي فيها زي كذا. يا اخي خوف. كل 10 لفات من هذه اللفات يغيروا الكفرات جديدة. جول الحبيب انس، مرحبا بك بالرياض. كيف موسم الرياض يا جميل لما الحين جدا جميل. اللي يحبوا السيارات مبسوطين هنا، لأن الموضوع مو بس تفحيط، في فعاليات مرة كثير للسيارات ومن ضمنها السيارات النادرة. هذه السيارات مو بس كذا موجودة للاستعراض، هذه السيارات قابلة للبيع، وفي منها أشياء انباعت في مزاد علني هنا. يعني مثلا هذه السيارة سعرها 143,000 دولار أمريكي. صراحة أنا مشغول قاعد أسافر دائما، ماني فاضي أشتري سيارة. والله الشاب هذا شكله مفحط تائب، قاعد يفحط ويصور بالجوال. طبعا المعرض مو بس يتكلم عن السيارات، في المعرض هذا يبي يكسروا ارقام قياسيه في موسوعه جينيس. من هذا المدفع حينطلق انسان ويطير وينزل على هذا الشيء اللي ورايا كذا، مرتبه كبيره. يبي يحطم الرقم القياسي، لانه اعلى ارتفاع وصل له انسان عبر المدفع كان 85 قدم عن سطح الارض، وهذا بيطلقوه لاعلى من 95 قدم عشان يكسر الرقم القياسي. هذا الشخص اللابس اصفر هو اللي حيطير من المدفع. How do you feel? Nervous. You can't do it, man. I'm nervous. You can't do it. I'm nervous. You can't do it. No, we got it. You can't do it. هذا هو فريق الارقام القياسيه حق جينيس، جاهزين يحسبوا النقزه. واو هذا لسه عايش يا اخي، احسه منفجر والله لسه عايش. قبل 3 سنوات بالضبط كنت املط وكنت في لندن. أنا اسمي أنوث وكنت ماشي في الشارع ولقيت مكان غريب. وصلت الوينتشر وندرفول لاند. انبهرت من المكان لدرجة اني قلت يا أخي زي هذه
الاشياء اللي ما يسووها عندنا. اللي يسوي فكره زي كذا صدقني والله حتكسب. زايد حتدخل الفرحه في قلب مؤمن يا اخي. وسمعوني يا اخي كيف كذا، وانا اليوم في الوينتر وندرلاند، لكن مو في لندن، في قلب الرياض. عدد الالعاب اللي حاطينها هنا اكثر من 40 لعبه تقريبا، فطبيعي ما حقدر اغطي كل شيء في المكان في هذا الفيديو. مكان كبير. تعرف كم مساحه المكان هذا كله؟ 200,000 متر مربع. والله يعني اذا بتقطع الملاهي من البدايه للنهايه حتمشي تقريبا 2 كيلو. حلو. قول واو. واو. كنت انا احب الرياض. حديقة الثلج. والله من جد الخيمة باردة. عندهم لعبة هنا تتزحلق على الثلج وتطير وتطيح فوق المرتبة الكبيرة هذه. والله اللعبة شكلها يخوف. يلا طالعين على الحدث الثلجي. يلا بسم الله. والله تخوف يا اخي. داخل اشوف واحدة من اكثر الاشياء اللي هي تخيل في الرياض. تخيل الرياض فيها بطريق. هذا هو البطريق اللي في القطب، اي اللي تلاقوه في القطب الجنوبي والشمالي. السؤال الذي يطرح نفسه يا اخي، فين اذانيهم؟ شوف ما عنده اذن يا اخي. درجة الحرارة في الغرفة هذه تقريبا 10-14، مسوين لهم مكان نوم جوا كذا، درجة حرارته 0 بين الثلوج. الشيء اللي قاعد يصير اليوم هذه معجزة، لو جيت قبل 40 سنة مستحيل تجيب بطريق وسط الصحراء، اليوم في بطريق وسط الرياض. شكله يطل يعني مرة ترى كيوت، كأنه بس عصفور كذا مع بعض. السلام عليكم. السلام. هدية. ايش هذا يا اخي؟ هدية. لا يا والله هدية ما تردها. هلا والله، خذ هدية. كيف موسم الرياض؟ عجبك؟ ايوه. ايش احلى شيء عجبك؟ الالعاب. والله اطفال زينة موسم الرياض. ايوه هذه اللي دخلتها في لندن تفتكروها؟ حطلع هذه الدائرة الكبيرة. والله يا سيرة طويل. كلهم اثنين وانا لوحدي. وما زلت لوحدي. الله. ارتفاعنا الان 55 متر عن سطح الارض. داخل على قطار الموت دحين، الله يستر. تعرفوني ما اخاف من دي الاشياء، يعني شويه اخاف. الله يستر. اقدر ادخل. والله تفجع. شوفوا شعري كيف صار يا اخي. في لحظات في حياتك تكتشف انك قاعد تسوي شيء غلط، بس خلاص انحطيت في المقعد اقول له خرجني، بس ما يبغى يخرجني. والله مليان العاب تخوف، بس ما يبغون ادخل الكاميرا، فما حادخل اخاف بدون ما اصور لكم يعني، فلازم تيجوا هنا وتجربوها بنفسكم. فريق ريال مدريد بكبره جاي الرياض مسوين معرض للنادي هنا. ايش حاطين في المعرض هذا؟ حاطين الاشياء اللي تخص نادي ريال مدريد من يوم ما تاسس، وكان هذا اول طقم يلبسوه، وهذا اول فريق، وهذا اول كاس حصلوا عليه. الشيب ابو لحيه هذا كان هو مدير النادي. كؤوس ابطال اوروبا، كريستيانو رونالدو هنا، تيشيرتات لعيبه ريال مدريد، وعروض تفاعليه. تلبس النظاره هذه كأنك داخل الملعب. والله كأنك في الدكه جنب ناتشو. حاطين في النص نجفة طولها 10 متر. من الاشياء الرهيبه في فعاليات موسم الرياض انهم مسوين فود تراكس واماكن للاكل، بس في الوينترلاند مسوين منطقه مطاعم بشكل عجيب، اكواخ صغيره كذا ويقدموا فيها كل انواع الاكل. والله جيعان، شكلي تاخرت والله، كل المطاعم قفلت. لا بس واحد يا اخي، بس واحد. الله يديك العافيه حبيبي. شكرا. والله ادوني برجر كويس، لحقت اخر برجره. والله قفلت الالعاب ولسه ما خلصت يمكن الا 7% من المكان الرهيب ذا. سووا لايك وسبسكرايب وانشروا المقطع في كل مكان، وسلام.